السلام عليكم خاوتي وحبابي وناسي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. خاوتي، من امام وكيل سيارات جاكوار خاوتي، جينا اليوم من مدينة فرايبورغ. احييكم ونقول لكم صلوا على رسول الله. سيارات خاوتي ما شاء الله تبارك الرحمن. قلنا من امام جاكوار فرايبورغ مع رانج روفر. المهم خاوتي، عندك واش تشوف اليوم اخويا العزيز؟ ضرب ال like، دعم خوك وبدا صلي على الرسول صلى الله عليه وسلم. نبداو من الجاكوار ولا نبداو من هيه؟ نبداو من هيه، نبداو بهذه الخريده ونجو رايحين. هذه اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله، جاكوار والسبع 2019، 53,000 كيلومتر، 240 PS، 1999. استغفر الله، 2019 1999. ديازال، السعر 34744. صلوا على رسول الله. نروحوا اللي قدامها خاوتي، وزيد تصلي على رسول الله تربح. شوف الباب اليد تاعو كيف دايرة، جاكوار direct. المهم اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. الله يبارك ما شاء الله. 38,844 اورو، جاكوار I-Pace EV 320 2020، ماشي 40,000، 319 PS، والسعر 38,844. ما نحكي لكمش على الرانج روفر، هم جايين. الرانج روفر منا راهي بالركله ثاني. اروح شوف نزيد نكمل لكم التصوير مع هذه. هذه من الاخر جاكوار F-Type Cabrio P 300 2023، 300 PS، essence. وشنو ثاني؟ السعر تاعها 68,422. يخو الصالون احمر، لازم دير الله يبارك ما شاء الله. قلت انا لازم دير اللقاح باش تركب هنا، دير هذيك التشكه تاع الكورونا. الله يبارك ما شاء الله، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. روح تشوف هذا، روح 84,000 يا حبيبي، قريب زوج عروق. جاكوار D 300 2000، ماشي غير 100 كيلومتر، 2024. الدعوة cuir قال لك و ديازال. نروح نشوفوها لداخل صاحبي. اويه ما شاء الله، الله يبارك. شوف اخالي، شوف ان شاء الله ربي يرزقنا الحلال، نقولوا امين. لا عند ربي كاع ماشي بعيد، ربي يقول كن فيكون. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. شابه هايلة. نجو لهذه رانج روفر ايفوك المارطو كما يقولوا له في الجزائر. زيد صلي على النبي تربح يا جدك، هو اللي يشفع فيك. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. لاند روفر رانج روفر ايفوك 2018، 48,593 كيلومتر، 179 PS، Euro 6، diesel، والسعر 34,844. زيد صلي عليه تربح. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. المهم راهم هنا كي التقاشر، ها كان يعطونا وحده. لاند روفر رانج روفر والدنيا مدنية. خويا العزيز 74,422، 2000 بنزين، ايفوك P 300 E. 2024 جديده، ماشي غير 10 كيلومتر، essence والدنيا مدنيا. كانت تسوى 83,000 من قبل ورجعوها ب74,000. يديروا لي 90% فيها ما يساعدنيش الحال. هذه لازم 99% باش يساعدني، باش يساعدنا حنا الزواوله. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله.